كانت عندنا مقابله صعيبة avant ال match، كما يقول لك كانت عندنا pression après les deux échecs الاخرين هذوما. En plus كما يقول لك dès le début on encaisse un but وكدايا. الحمد لله، l'équipe ديالنا اليوم بينت باللي l'Entente ما راهيش كما يقول لك في المرتبة الاولى. En plus رانا في هذه المرتبة هذه، كما يقول لك ماناش هكذاك برك. الحمد لله، احنا اولا فرحنا الانصار تاعنا، وان شاء الله نضربوا لهم موعد ب1 ماي ان شاء الله في 5 جويلية، وان شاء الله تكون من نصيبنا الكاس ان شاء الله يا ربي. والحراش كما نقول لك فريق كبير، ماشي الخسارة هذه اللي راح كما نقول لك تنقص من الامكانيات تاعو. فريق كبير وفريق شاب وراح يجي ان شاء الله، وحنا اخويا ان شاء الله تكاليفينا la finale ان شاء الله يا خويا نجيبوها. مادام تكاليفينا la finale ان شاء الله نجيبوها. اليوم يعني ادينا مباراة كبيرة امام فريق كبير كان منظم كما ينبغي. كما قلت، الوفاق متعود انه يروح للنهائي، متعود انه دائما في النصف النهائي يصنع الفارق. صنعناه اليوم ولو انه بصعوبه، خاصة في بداية المباراة وتلقينا هدف، لكن الحمد لله قدرنا نرجع بسرعه. نظن هذه هي قوة الوفاق حاليا وفي هذا الموسم. اذا كنا.